تخيل معايا تكون مغربي الصاط، تكون شاب مغربي في مقتبل العمر، كتقاتل فهمتي، كتعرق، كتخدم، تضرب تمارة، العذاب الشديد باش انك تولي موظف فهمتي، باش تتزوج دير وليدات وكذا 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 فهمتي. هادشي كنهضروا على المغربي، على الشاب المغربي بحالي بحالك بحال اي واحد مغربي فهمتي. ولكن فاش فهمتي فاش كتكبر بحال هكا كتكتشف باللي راه كاينين شي بنات اللي انت كتقاتل باش تتزوج بيهم دايرين groupe خاصة، groupe فيسبوك تيعايرو الشاب المغربي. الاخر شوف بنادم فين واصل به الحقد اخر، شوف بنادم فين واصل به الحقد bro، راه ما يمكنش الصح. ما علينا، غادي نضربو طلع على هاد ال groupe هادي فهمتي، وغادي نشوفو كيفاش الافكار اللي كاينين عند هاد الناس اخاي، وهاد الجهد كامل اللي عندهم باش انهم يكريو groupe صاحبي باش يعايرونا فيه. يا اخويا على جهد. انا هنا ال groupe ديال السيج، هادي هي ال groupe فهمتي. ال groupe هادي بعدا اول حاجة كنكتب فيها شي حاجة هنايا ما تيقبلوهاش واحد الحاجة، تنبغي نكلاشي بنيها ولكن dommage. قلت لك اميره في بيت زوجها، وهادي جارية في بيت زوجها، كيفاش زعما vraiment زعما كيتيقوا هاد الناس هاد الخزعبيلات زعما. قول ما شئت ولكن موعد مع الله سبحانه وتعالى. مهدي مسكين bro، هاد الناس ما تيفهموش الهضرة ديال الله، تعيا ما تهضرش ما غاديش يفهموك bro فهمتي، خاصك تهضر بالقاس. حما هاد الهضرة ديال حنا عارفينها ولكن هما ما عارفينهاش، يعني راه تبقى تدوي حتى الغدا ما كاينش اللي يسمع. النقاب لباس بدوي داخل على الثقافة المغربية. زكريا بص ويلي ويلي bro، اش كنتي كتقول دابا هنايا صاحبي؟ كيفاش لباس بدوي؟ شاد هاد لي motherfucker اصاحبي، عرفت الصاد. هاد الناس هادو تيبغيو فهمتي، هادو هما الاتباع ديال العصيد ديال لك اينشتاين ديال 4 دريال اللي عنده الشعر خارج من هنايا فهمتي، تيحط الكتوبه بورا باش يثبت الناس زعما راني مثقف. راه هذا هو النوع اللي كيتصنت ليه. شتي دابا كيفاش كيفكروا هادو اصاحبي، هاد حسمان هذا. حنا تنهضروا على الاخلاق bro فهمتي، انت دابا كتجيب الاخلاق وتتقارنهم مع كاينين علماء ولكن ما عندهمش اخلاق. هاد عثمان الديمقراطي فهمتي، بنادم تيقرا كتاب ولا صفحة ديال الكتاب وتيبغي يدير فيها راسو مثقف. donc ما تخلطوش اصاحبي، الناس هادو تيخلطوا الامور اصاحبي. قال لك عالمة الفيزياء ماري كوري، جات عندك شي وحده منقبة قالت لك راه كتفكر حسن من ماري كوري، فهمتي bro، كديما الصاد ما تكونوش حمير فهمتي. ما علينا، نشوفو رانا من المزيد. اسكت. يوم عادي في حياة رجل اوروبي، يوم عادي في حياة قهوة مغربي. shit صافي. دابا حنا غادي نجيو فهمتي، بنادم خاصو مرة يكون واقعي مع راسو صاحبي. دابا حنا بغينا فهمتي، بغينا نقول لكم ودار عندكم الصح، vraiment عندكم الصح سيدي، ولكن واش عندك الامكانيات باش انك توصلي عند هذا ولا ينفرد كاع وصلتي واش زعما يقبل بك؟ فراه تحية ما طيري طيح بين يدين قهوة بحال هذا شتي هذا الله بي خصك خصاص هي هذه تبقى بايره وبقى يتابع ليا ال groupe ديال المصدي ولا المصديش. راه كيقول لك تعميم لغة الجهلاء، راه ما يمكنش نعمو هذا الشيء على الناس كاملين ولا على. وثاني حاجة باش تعرف التناقض الرب دمو فين كاين هنا في هذا الزمر كامل ديالو. تخيل هذا صاحبي، هذا راه ماشي قهوة، هذا راه ماشي مغربي. donc كتبقى لا المغربي قهوي قهوي، في التالي جبتي واحد الشاب حطيتو لينا هنا. normalement بعدا تخدموا شوية هاد الفوتوشوب، هاد الراس هذا الشاب تحيدوا هاد الضرورات ديال المغربي ديال القهوي باش يكون شوية التناسق وما يكونش التناقض في الهضرة ديالكم. مور. mariage وقفوا علينا الجدارمية، ناري ال barrage والدريات انا بقاو فيا خالد. غيتسنى هادشي بين يجيو يديوك. ايوا عليك. اغلبية ديالهم يا اما يكونوا دازو من شي تجربة فاشلة، ولا جا شي واحد ضحك عليهم، فهمت؟ طاحوا بين يد شي واحد مشرمل بزاف يصبو، ضحك عليهم وطلع عليهم، هادشي خلاهم يحقدوا، فهمتي؟ يا الدراري القويين المغاربة فات، فهمتي؟ يا اما خيبوات، يا اما خيبوات، وحتى شي واحد ما كيتصنت لهم، تتلقاهم دوك الرقيقات عزيات كحلين مقوده عليهم لا علاقة، حامضين فيهم ريحه السمن، وتيبقاو يطراو، فهمتي؟ باش زعما يحققوا هاد شوية الانتصار راسهم في المجتمع المغربي اللي ما تيرحمش. وحيت دابا فاش كيبوسطيو بحال هكا وكذا وتيبقاو عارو تيحسوا باللي راه داروا شي انجاز كذا، ولكن فاش كيجيو للواقع طاخ مشي تصرفيقه نوض تقعد جي لامك الواقع. هي اما تزوجي بواحد قوي اللي كيتعيري الا قبل به، يا اما تبقاي باير. وراك عارف الا بقيتي بايره donc غادي تقلبي على كيفاش غادي تلبي الحاجيات ديالك، donc غادي طيحي بين يدي واحد قوي داكشي ديال الحرام. او شتاك الصعب هادشي راه بزاف bro. وتجي وحده راسها مربع، فهمت؟ ملكة الإحساس، ملكة الخراء، تقول لك لا، تقول لك راه اللحايا اللي جا. واش دخل اللحايا في هذا الشيء كامل؟ اللحية مسكين راه في الجامع تيصلي، وجيتي انت كتجبديه هنا، يعني انت راه مقروصه من السيد، راه ما على بالوش بيك. هاد ال plan هذا راه هضروا فيه المغاربة كاملين، ماشي غير اللحايا. ماشي واحد ال féministe ديال 4 دريالات باش فهمت، باش تجي دير بجهود. دابا هادي نسميوها féministe اللي نفرض كاع. دابا هادي حيدناها من هاد ال fake، هاد الواقع ديال الزمر ديال الفيسبوك، وجبناها زعما في الواقع حطيناها تهضر. ما دابا تقول علاش والسيدة ما قداش تكتب اصاحبي، ما السيد قال شي هضره ما عجباتكش، normalement زعما غادي غتدخلي الفيسبوك، فهمتي؟ غادي تحلي من غادي دير تحلي منشور جديد، غتطلعي ال clavier، غتكتبي ال POV ديالك بيديك وتحطي التصوير، فهمتي؟ هنا غادي نسموك féministe ديال بصح، غنحترم المجهود ديالك. ولكن جابت هاد المنشور هذا عجبها صافي قطعاتو، فهمتي؟ screenshot قطعات وحطات زعما راه oh my God peace الدراري. واللي عجبو الفيديو كما كنقول ديما يحط معاه واحد like و peace.